في الحلقة التي قمنا بنشرها قبل حوالي سنة كاملة عن تفاصيل عملية زراعة أول رأس بشري في التاريخ، لكن اليوم نأتي لكم بخبر عن هذه العملية، هل نجحت أو لم تنجح؟ تابع الحلقة لكي تتعرف على التفاصيل. فوجئ العالم بإعلان تصدر الصحف ووسائل الإعلام عن نجاح أول عملية لزراعة رأس بشري، لكن لم يسأل أحد كيف نجحت؟ ما هو المعيار الذي استند عليه هذا الإعلان الهام؟ بينما لا يدعم المنطق العلمي هذا الزعم. بحسب طبيب بريطاني متخصص في الأعصاب، أعلن الطبيب الإيطالي المثير للجدل سيرجيو كانيفيرو، وهو مدير هيئة طبية إيطالية لتعديل العمليات العصبية المتقدمة، عن نجاح عملية أجريت في الصين تحت إشرافه بتوصيل رأس بشري لشخص ميت إلى جثة أخرى. وأكد كانيفيرو أن عملية الزراعة الناجحة على الجثة تبين أن تقنيته الجديدة التي تم تطويرها لإعادة ربط العمود الفقري والأعصاب والأوعية الدموية فعالة وقابلة للعمل. ويصف الطبيب الجراح نفسه بأنه هو أول من أجرى عملية زراعة رأس بشري، وتعهد بأن يجري العملية الجراحية بين شخصين أحدهما حي من خلال قطع الرأس وسحب النخاع الشوكي للراغب في إجراء العملية ونقلهما إلى جسد متوفي حديثا، ثم تحفيزهما فيه عن طريق النبضات الكهربائية بعد شهر من الغيبوبة. لكن الطبيب البريطاني دين برونيت يدحض هذا الزعم جملة وتفصيلا قائلا إن الإجراء لم ينجح وربما لن ينجح على الإطلاق. وذكر بورنيت عدة نقاط تؤكد رأيه قائلا إن معيار نجاح أي عملية جراحية هو حالة المريض بعد الجراحة، لذا فأنا أعتقد أن أي إجراء جراحي يموت فيه المريض قبله أو خلاله لا توجد صلة بينه وبين كلمة نجاح. وقال في مقال له بصحيفة الغارديان إنه حتى إذا تمكن من إرفاق الأعصاب والأوعية الدموية من رأس شخص إلى جسد آخر وهما متوفيين فإن ذلك لا يشير إلى أي شيء. وضرب الطبيب البريطاني مثلا بعملية توصيل نصف سيارة بأخرى وهما متوقفتان قائلا يمكنك أن تعتبر ذلك نجاحا إذا أردت، لكن إذا قمت بتشغيل المحرك فقد تنفجر السيارة في وجهك. وتساءل بورنيت عن إمكانية توصيل الحبل الشوكي لشخص حي مع الأخذ في الاعتبار الرفض المناعي، وحقيقة إن الطب لم يتمكن حتى الآن من إصلاح الأعصاب التالفة وليس فقط توصيل الأعصاب بين شخصين، كما أن الدماغ البشري يتطور في تناغم مع الجسد. وأشار إلى أن الطبيب الإيطالي لم يدعم مزاعمة بأي أدلة يمكن قياسها ولم ينشر ورقة علمية مرموقة تشرح الكيفية والنتائج المترتبة على إجراءاته. وبالعودة إلى عملية سابقة، قال كانيفيرو إنه تمكن خلالها من زرع رأس قرد في جسد آخر ليعيش في شلل تام لمدة 20 ساعة فقط قبل أن يموت، فإن ذلك بحسب بورنيت لا يمكن اعتباره نجاحا، لأن الهدف من الجراحة ليس الحياة الإكلينيكية لا أقل من يوم مع غياب الوعي وشلل تام. وكان شاب روسي في 31 من عمره يعاني مرضا جينيا نادرا وقاتلا، تبرع برأسه بالرغم من معارضة صديقته ليشارك في العملية الجراحية، إلا أن تقارير أشارت لاحقا إلى أنه عدل عن فكرته وأن الجراح الإيطالي يتفق مع متبرع صيني بديل لزراعة رأسه على جسم شخص آخر. ما رأيك عزيزي المشاهد؟ هل ستنجح العملية في المستقبل القريب أم أن هذا مستحيل؟